لطفي، وين راك يا الرب؟ هبط لل sud. تما روح للصحراء مع هذاك المريض. هذا واش لقيت باش نخبيه. ريح شوية مخك. ريح كي نشوفو مسلسل. شفتو غير كيما تحوص على هذا. علاش تشحن عليه هكا؟ على بالي بلي ماكش مطمئن، كرهت نشوفك تلعب فيها. راك ترفدلو فيها بالو وهذا grave. Jamais الارهاب ما كان في الصحراء، لا ابو ليلى لا حتى واحد. شوف راني في طرف الدنيا هنايا، وعلاه؟ خاطرش واحد عطالك خيط راشي. انا جالك ريسكيت خدمتي، فاميلتي، حياتي. حط رجليك في الارض. لطفي راه هنا. اسمع، مازال ما فهمتش باللي السيد هذاك مقهوض كاع، agressif، قادر يدير كلش. وش بيك هبرت؟ انا guerre psychiatrique.